السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ان شاء الله النهارده هنعمل مع بعض غرزة جميلة جدا وبسيطة جدا وسهلة جدا جدا. هنشتغلها مع بعض بإبرة رقم 4، وهنشتغلها بالخيط ده، هو خيط جنجة رفيع وخشن شوية، مش اللي هو الخيط الناعم. طبعا هنبتدي بعدد زوجي من الغرز. انا هعمل معاكم مضاعفات العدد 2. هعمل كعدد بدائي 18 سلسلة، وبعد اول 3 سلاسل وببدأ ادخل في الرابعة. هبدأ عشان اعمل الغرزة بتاعتي. انا وصلت ل18 سلسلة بتوعتي، عديت 3 سلاسل ودخلت في الرابعة. عملت غرزة نص عمود زي ما انتم شايفين اهو بعملها ازاي. يبقى معايا 3 لفات على الابرة، بخرج كلهم منهم مرة واحدة. يبقى انا اول صف معايا هيكون عبارة عن غرزة النص عمود. هكمل لحد نهاية الصف كله الاولاني اللي هما 18 سلسلة، هكملهم كلهم هيبقوا معايا غرزة نص عمود. وصلت لنهاية الصف الاولاني، بنهيه برضو بنفس الغرزة. الصف التاني برتفع سلسلة وبلف الشغل بتاعي، وباجي في اول فراغ بيقابلني بدخل فيه اعمل فيه غرزة حشو زي ما انتم شايفين بالظبط بنفس الطريقة. بيبقى معايا لفتين على الابرة وبخرج منهم مرة واحدة. بكمل غرزة الحشو دي لحد نهاية الصف التاني. طبعا خليكم معايا لحد ما نشوف الصف التالت هنعمل فيه ايه. طبعا حبايبي زي ما شفتوا الصف التالت انا بدأته ازاي. ارتفعت 2 سلسلة ورجعت للصف الاولاني اللي انا عاملاه اللي هو عبارة عن غرزة النص عمود. ما جيتش عند الصف اللي هو بتاع غرزة الحشو رقم 2،
لا، انا جيت عند الصف رقم 1، دخلت في اول فراغ بين غرزة النص عمود الاولانية واختها، اشتغلت برضو غرزة نص عمود. تمام، زي ما انتم شايفين بالظبط، اللي هو باخد لفة على الابرة وبرجع داخلة تحت غرزة الحشو، مش في غرزة الحشو نفسها، وبرجع اخد اللفة، يبقى معايا 3 على الابرة، اخرج منهم مرة واحدة لحد ما اخلص الصف بتاعي. هنا حبايبي وصلنا للصف الرابع بتاعنا، بيكون عبارة عن ايه، برتفع سلسلة وبرجع الف الشغل بتاعي، وبرجع ادخل في كل غرزة هتقابلني هعمل فيها غرزة حشو لحد ما اخلص الصف بتاعي. الصف رقم كام؟ الصف رقم 4. طبعا لازم انهيه بغرزة حشو زي ما بدأته. تمام. طبعا حبايبي شفتوا انا بدأت الصف ازاي، برضو ارتفعت سلسلتين ولفيت الشغل بتاعي وبدأت ادخل في الغرزة اللي تحت غرزة الحشو، او في الفراغ اللي تحت غرزة الحشو، وبشتغل فيه غرزة النص عمود بتاعتي. زي ما انتم شايفين اهو بالظبط، لغاية لما خلصت الصف بتاعي لازم بنهيه زي ما بدأته. تمام. وبكده حبايبي اكون وصلت لنهاية العينة معاكم، واتمنى ان هي تكون عجبتكم وتكونوا فعلا استفدتوا وتكونوا اتفرجتوا على الفيديو لحد اخره. غرزة جميلة جدا، تنفع في الشنط، في الكوفيات، في البلوزات، في الطقاوي، في السجاد، جميلة جدا. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.